أنا جاي أكلمكم النهاردة عن دبلومة إدارة الموارد البشرية المقدمة من كارير كيبرز. ليه اخد دبلومه اداره الموارد البشريه من كارير كيبرز؟ احنا عندنا الدبلومه بتنقسم لجزئين، الجزء الاول بيتكلم فيها عن الاتش ار فانكشنز، والجزء الثاني بيتكلم فيها عن شؤون العاملين. انت هتدرس معايا الجزء الاولاني اللي خاص بالاتش ار فانكشنز، ده عباره عن 6 موديولز. اول موديولز عندنا احنا هنتكلم فيه اللي هي الانترودكشن اوف هيومن ريسورس مانجمنت. هتدرس ايه معايا في جزئيه المقدمه؟ هتدرس معايا بعض المفاهيم اللي تخص إدارة الموارد البشرية، وهتعرف كمان بعض المصطلحات المهمة اللي بتستخدم في الانترفيوز. من حقك تعرف كمان سعرك في السوق، من فين جالنا علم إدارة الموارد البشرية والتطورات الخاصة بيه. تاني موديولز انت هتدرسها معايا خاصة بإعداد بطاقات الوصف الوظيفي. أكيد انت سمعت عنه. لو انت موظف رايح تتقدم لوظيفة، تعرف منين اذا كانت البطاقه اللي بتتقدم ليك اللي انت هتتحاسب عليها هي فعلا بطاقه ريليتد بالتايتل بتاعك، وان انت هتتحاسب عليها فعليا. بناء عليها هتعرف تطلع منها الكي بي ايز اللي بتطلب منك داخل اي شركه از اتش ار. احنا بنوعدك ان هيتم تدريبك وتاهيلك تحت ايد متخصصين بروفيشنال از اتش ارز، مش في العلم وبس، لا كمان في التطبيقات من خلال خبراتهم داخل سوق العمل المصري. انا بوعدك كمان ان انت هتعرف تعد بعد الدبلومه خطة تدريبية متكاملة تخص الشركة بأقل تكلفة ممكنة، وكمان تحسن من أداء العاملين الموجودين عندك. هتتعلم معايا جزئية مهمة جدا، إن إدارة الموارد البشرية هي مش مجرد إدارة تنفيذية، أو إن هي إدارة بتسعى بس لتطبيق وممارسات المهام الخاصة بيها وبس، لا، إحنا عندنا جزء مهم جدا، إحنا بندير سلوك الموظف داخل نطاق العمل، جزئيه البيهيفيرز، وازاي تعمل من البيهيفيرز التقييم، وازاي تطلع منها كمان الكي بي ايز. الاهم من ده كله ان الدبلومه عندنا بتشمل جزء مهم قوي، جزء البراكتيكالز وجزء الاكسرسايزز. احنا بنديك بعد كل محاضره انت بتاخد الاختبارات، بتاخد الاكسرسايز اللي ليها علاقه بيها، بس على انهي معيار؟ انت بتاخده على المعيار الدولي، علشان في نهايه الدبلومه أنا بوعدك إن أنت هتكون as a HR professional، وأهلك كمان إن أنت تدخل امتحان ال HRCI وتحصل على شهادة دولية.